أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا غني يا حميد يا ذا الفضل العظيم، يا واسع الرحمة ويا كريم العطاء، أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقدرتك التي لا يعجزها شيء أن تفتح لي أبواب خيرك وتيسر لي أبواب رزقك وتجعل البركة في عمري وعلمي وعملي وأهلي ومالي، وتزين قلبي بالإيمان وتنور صدري بالقرآن وتطهر نفسي من كل سوء وترزقني الإخلاص في القول والعمل وتجعلني من عبادك المتقين وتثبتني على الصراط المستقيم وتحبب إلى الطاعة وتبغض إلى المعصية وتغفر لي ذنوبي وتستر عيوبي وتقضي حوائجي وتكشف كروبي وتؤمن خوفي وتبدل حزني فرحا وتجعل لي من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ومن كل بلاء عافيا وتوفقني لما تحب وترضى وتجعل خاتمة أعمالي صالحا وتجمعني مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت مولاي وربي وإليك مرجعي ومآبي، فاجعلني من أهل رضوانك وأكرمني بجودك وإحسانك وافض علي بالخزائن رحمتك وارزقني رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا وأغنني بفضلك عمن سواك ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين واجعل لساني عامرا بذكرك وقلبي ممتلئا بمحبتك وجوارحي مسارعة في طاعتك واجعل أخلاقي حسنا وأعمالي مقبولا ودعائي مستجابا، واغفر لي ولوالدي ولأهلي ولمن له حق علي وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، واجعل آخر كلامي من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ذا المن والإحسان ويا صاحب الفضل والإنعام ويا من بيده مقاليد السماوات والأرض، أسألك أن تجعل قلبي متعلقة بك ولساني لاهجا بذكرك وجوارحي مسارعة في طاعتك، وأن تؤيدني بروح من عندك وتهب لي حكمة نافعة وعلما مباركا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وغيشا طيبا وقلبا خاشعا ونفسا مطمئنة وصبرا جميلا وشكرا دائما ويقينا صادقا وتوفيقا لا ينقطع وهدى مستقيما
ورحمة شاملة وعافية كاملة وسعادة لا تزول وتباعد بيني وبين الذنوب كما باعدت بين المشرق والمغرب وتجعل خير أيامي يوم ألقاك وتظلني في ظل رحمتك يوم لا ظل إلا ظلك وتجعل لي نورا في قلبي ونورا في بصري ونورا في سمعي ونورا في طريقي ونورا في قبري ونورا يوم القيامة وأن تختم لي بالخير والرضوان وتدخلني الجنة برحمتك مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا غني يا حميد يا ذا الفضل العظيم يا واسع الرحمة ويا كريم العطاء أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقدرتك التي لا يعجزها شيء أن تفتح لي أبواب خيرك وتيسر لي أبواب رزقك وتجعل البركة في عمري وعلمي وعملي وأهلي ومالي وتزين قلبي بالإيمان وتنور صدري بالقرآن وتطهر نفسي من كل سوء وترزقني الإخلاص في القول والعمل وتجعلني من عبادك المتقين وتثبتني على الصراط المستقيم وتحبب إلى الطاعة وتبغض إلى المعصية وتغفر لي ذنوبي وتستر عيوبي وتقضي حوائجي وتكشف كروبي وتؤمن خوفي وتبدل حزني فرحا وتجعل لي من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ومن كل بلاء عافيا وتوفقني لما تحب وترضى وتجعل خاتمة أعمالي صالحة وتجمعني مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت مولاي وربي وإليك مرجعي ومآبي فاجعلني من أهل رضوانك وأكرمني بجودك وإحسانك وافض علي بالخزائن رحمتك وارزقني رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا وأغنني بفضلك عمن سواك ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين واجعل لساني عامرا بذكرك وقلبي ممتلئا بمحبتك وجوارحي مسارعة في طاعتك واجعل أخلاقي حسنا وأعمالي مقبولا ودعائي مستجابا واغفر لي ولوالدي ولأهلي ولمن له حق علي وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات واجعل آخر كلامي من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وصل اللهم
سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ذا المن والإحسان، ويا صاحب الفضل والإنعام، ويا من بيده مقاليد السماوات والأرض، أسألك أن تجعل قلبي متعلقة بك ولساني لاهجا بذكرك، وجوارحي مسارعة في طاعتك، وأن تؤيد لي بروح من عندك، وتهب لي حكمة نافعة وعلما مباركا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وغيشا طيبا وقلبا خاشعا ونفسا مطمئنة وصبرا جميلا وشكرا دائما ويقينا صادقا وتوفيقا لا ينقطع وهدى مستقيما ورحمة شاملا وعافية كاملا وسعادة لا تزول وتباعد بيني وبين الذنوب كما باعدت بين المشرق والمغرب، وتجعل خير أيامي يوم ألقاك، وتظلني في ظل رحمتك يوم لا ظل إلا ظلك، وتجعل لي نورا في قلبي ونورا في بصري ونورا في سمعي ونورا في طريقي ونورا في قبري ونورا يوم القيامة، وأن تختم لي بالخير والرضوان وتدخلني الجنة برحمتك مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين، والحمد لله